الوغ حنايا غادي ليكسكورسيون دابا عاد نديرو الديبار. ما عرفتش كتسمعوني او با. انا كنت الوغ حنايا جينا وقفنا في فين حنا؟ بنقرير بالرشيد بوزنيقه. ما عرفتش حنايا في بوزنيقه. يلا خدينا تشينا في ماكدو ودابا كنسينو الوقت يجي باش نعاودو نركبو نمشيو اون برون لا روت فيغ ما عرفتش الصراحه حتى نوصلو نقول لكم وريزت برقة. الو حنايا وصلنا لبني ملال لواحد البلاصه كنسميوها عين اسردون. ايوا وقال لك خصنا نمشيو نشوفو هاد العين كي دايره وانا نوريكم راهي جو كتبان فيه. I will show you, my friends. Wait for it. حنايا في عين اسردون ورحنا طالعين شنو هاد القلعة؟ الصبا ديال عين اسردون. لي 5 du matin. والموت ديال الظلام الظلام والصهد. يلا سيو الفوق. دونك احنا طلعنا لقصر عين اسردون. كنشوفوا واحد لافيو هنايا زوينه جميله جدا. هنايا بيان سور كاين ديك القصر ها هو دون الي لا. دونك احنا هبطنا للعين بروبرمون ديت. كاين بزاف ديال العيونه اون فات، كاينين الفوق كاينين لتحت زوينين. حنايا وصلنا للمترو. عندنا جي دورانج تيفان شي حوايج الاخرين. حنا في تافوغالت دابا جينا نشوفو هاد المناظر الزوين ايسي. كيبانو بزاف ديال لي فيل اون فات بني ملال و داكشي الاخر ما عقلتش شنو. الوغ وصلنا لبين الويدان. سي تري بو ايسي. غنمشيو نديرو جو كخوا البيدالو ولا جيت سكي ولا لي دو. المهم هادي جوجو تولوت وراه حنا جينا لأوزود. قبيله مشينا درنا جيت سكي في بين الويدان. دابا جينا لأوزود شوفوا الشلالات. اي بوي سي تو. On est en train de déjeuner. ها هما البقايا ديال الطاجين. ودابا غادي نمشيو نشوفوا الشلالات اللي كاينين تما ديال أوزود. ابخي نمشيو لمراكش. فاينلي نمشيو للوطيل حيت عينا بزاف. نتلاقاو في لوطيل. فاينلي طلعنا وصلنا للفوق من بعد ما دوزنا واحد السرسيبه ديال الدروج. عييت جون بو بلو وجيت وتلاحيت هنايا حيت صافي عييت بزاف. ودابا غادي نمشيو للوطيل. الوغ حنا جينا للوطيل ودوشنا اي دابا اوني اون تران دو باسي في البوفي باش نتعشاو. الوغ تشينا دوشنا ايكو. انا درتي وجون مشينا لاسواق السلام باش خديت انا واحد لي تروك. انسويت شنو انسويت دابا اون ايتي في لا بيسين. كانوا المهم هادوك مي زامي عمو اي تو مي انا بقيت كنتفرج. دابا كيسكون فا فير غادي نمشيو ندورو ونشوفو نتمشاو داكشي. قالك دابا جا معفنه ما فيها والو دونك غادي نمشيو لستاربكس نتمشاو. وانا دابا غنطلع لا شومبر باش نجمع حوايجي ناخذ مونصور والفلوس اي اوني غو. نوريكم ان بو لوتيل. دونك هنا واحد الكولوار.
On est la chambre 3061. Gazine by the way, un hôtel 4 étoiles, Smithsou. Riyad Mogador, je crois. Ah, Riyad Mogador. On est la chambre 3061. احنا وصلنا نجبدو لك باش ندخلو لا شامبر. الله الرياح. نوريكم لا شامبر اوسي. Donc on a deux lits, on a une télé, des placards, une salle de bain, un petit balcon, une stove, et puis c'est tout. Donc je me réjouis tout de suite et نمشيو نشوفو شنو نديرو après. alors حنا جينا للجامع الفنا ودابا غادي نرجعو للوتيل. شدينا الكوتشي. كوتشي كي تبدا التليفون. بونجور. Alors on est dimanche دابا عندنا نفطرو ورحنا في الوتيل خدينا داكشي في البوفيه. وا سي با مال الفطور احسن من العشاء ان فيت. ايوا سي تو. ابخي غادي نمشيو للدار ديال المنار ولكن رحنا ضافين. المهم دابا غنخرجو ونعطيو لي كلي د لا شامبر باش نمشيو للتيغ دامانور. حنا في التيغ دامانور غنديرو لو سيركوي هنايا. كنموتو بالخلع انا بعدا. كنساينو يجيو لي زوطخ حيت داك الكار ديالهم ما كيطلعش في بالو داكشي. قولي شي كلمه قبل ما تمشي. تحيه نضاليه. لمن البيت عندك راسك. غبراش غير من دابا. عندك مورا. اشتي تخشين لا كنا تاجر الفران. يا غي تاوست. Good morning wonderful people. Donc finally à Rabat. وصلنا البارح في الليل et j'étais vraiment claquée. مشينا للجامع الفنا درنا فيه واحد 1 heure بحال هكا فيت في حيت بغاو الناس يمشيو لتما. ابخي رجعنا ديريكت وقفنا في اون سول ستاسيون باش ارتاحينا فيت في اون سي ديغودي لي جامب. اي ابخي جينا لهنا وصلنا في الليل كنت انا وناس. اي هادي حالتي لو لوندومان ماتان ساشون كو كان عندي تي بي هاد الصباح دونك نضت بكري مع 8. Et puis voilà, j'espère que vous avez enjoyé le vlog معايا ديال مراكش بين الويدان. Et on se verra dans un prochain vlog.